بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هكلمكم عن حاجه كويسه قوي، ومرض من امراض الحمام، وحاجه يعني ايه مقرفه. حاجه بتزهق معاك الحمام، وبتخلي الحمام شغله بطيء، وتخلي الحمامه مش واخده راحتها، الا وهي دمعه العين او التهاب العين او اي حاجه بتصيب العين. انت بتبص على الحمام بتاعك، بتلاقي الحمامه بتاعتك عينيها مقفوله، عينيها حمراء. تحس ان الحمامه معاك عينيها مش طبيعيه، عينيها مواربه وراجعه لورا، دي عينيها مش طبيعيه. تحس الحمامه عامله ايه زي الشباب كده ليله العيد، الشباب اللي بتبقى عينيهم حمراء ليله العيد دول، هو الحمامه بتاعتك بتبقى عامله زيهم كده. مع ان الواحد بيسال نفسه سؤال، يعني ليله العيد دي لا في تهجد ولا في تراويح ولا في اي حاجه، ولكن تلاقي شباب عينيها حمراء كده وايه موهجه كده. فهو الحمام بتاعك تلاقي عينيه حمراء وملتهبه، وايه تلاقي العين الحمام مش طبيعي. طب اتصرف ازاي في الحمام؟ اول حاجه نعرفه المرض بتاع دمعه العين او التهاب العين واسبابه وازاي العلاج بتاعه. مرض التهاب العين ده ليه كذا سبب. اول حاجه لو في فصل الخريف او في فصل الشتاء، الجو اللي هو بيبقى فيه الجو هوا جامد، وانت حضرتك فاتح شباك بيضرب الهواء مباشر في الحمام، ده بيعمل لك برضو التهاب في العين. تيجي اول حاجه تيجي ماسك قافل الشباك اللي هو البحري اللي بيعمل لك تيار هواء جامد وبيضرب في الحمام. زي ما بقول لك ايه، الباب اللي يجي لك منه الريح سد واستريح. فانت اول حاجه بتمسك تسد الباب او الشباك اللي داخل منه الهواء. تاني حاجه ممكن يجي لك لو انت قافل على الحمام قفله جامده، يعني انت لو قافل على الحمام قفله جامده قوي وما بتنضفش، والحمام ريحته معفنه، فالريحه دي هتطلع برضو على عين الحمام وهتتعب له عينه. يبقى لو المكان مهوي زياده عن اللازم او المكان مقفل زياده عن اللازم وفيه ريحه وحشه عند الحمام، هتتعب عين الحمام. تالت حاجه العدوى، ممكن يجي لك عدوى. ممكن يكون انت حمامك كويس وانت التهويه عندك كويسه واخد بالك من حمامك، ولكن جبت حمامه من عند واحد تاني ما عندوش ريحه الضمير، خدت الحمامه بتاعتك حطيتها على الحمام بتاعك، الحمامه العيانه، فعدت لك الحمام. طيب انا دلوقتي لقيت الحمام عنده المشكله دي، اتصرف ازاي؟ اولا لو انت هتعالج الحمامه دي دمعه عين، لازم تكون حمامه تستاهل، يعني حمامه تكون سعرها كويس، يعني معلش ما تكونش حمامه يعني حمامه كحيانه وتروح تصرف عليها. او لو انت غاوي بقى انت حبيبها يعني وبتاع، اصرف انت حر. بس ايه، انا بحاول ان انا اوفر لك في الحاله الماديه. يعني لو الحمام بتاعك حمام كويس ماشي، اتفضل وتوكل على الله وعالجه. حمام يعني حمامه فلاحي ولا حمامه بلد ولا حاجه، اذبحها وريح نفسك. يبقى اول حاجه هنعملها في الحمام يا جماعه، هنمسك الحمامه دي نعزلها. يبقى رقم واحد هنمسك نعزل الحمامه دي. ليه بقى؟ لان الحمام ده المرض ده مرض معدي. لو انا عالجت حمامه هتبص تلاقي بعد يومين ثلاثه حمامه ثانيه تعبت، بعدها بيومين ثلاثه حمامه ثانيه تعبت، هو مرض معدي. اول حاجه اعملها ان انا امسك الحمامه دي اعزلها. الحمامه اللي عينيها بانت معايا، عينيها مورمه او عينيها قافله او عينيها حمراء او عينيها ورمه، تعزل الحمامه دي. تاني حاجه هتروح تجيب من الصيدليه البشري الدواء ده، هتجيب من الصيدليه البشري الدواء ده. هو مقلوب، الكلمه مقلوبه عشان الكاميرا بتاعت الموبايل عامله زي كلمه اسعاف. هو اسمه جاتي ستار. جاتي ستار ده قطره مضاد حيوي. جاتي ستار دي ايه؟ قطره مضاد حيوي من الصيدليه البشريه. اهي القطره اهي. هتروح تجيب القطره دي، القطره اسمها جاتي ستار من الصيدليه البشري. هتحط نقطه في عين الحمامه اليمين ونقطه في عين الحمامه الشمال ونقطه في بق الحمام. هتخلي نقطه تنزل في بقها تاكل. ليه بقى؟ ان هو في نسبه مضاد حيوي هيعالج لك برضو المرض داخليا، لان المرض ده بيبقى خارجي وليه مشكله. في امراض بيبقى لها مشكله داخليه. يبقى انت اول حاجه هتجيب اللي هو الجاتي ستار ده من الصيدليه البشري. هتجيب الجاتي ستار ده منين؟ من الصيدليه البشري. وهتحط نقطه الصبح في عين الحمامه اليمين ونقطه في عين الحمامه الشمال ونقطه في بق الحمام الصبح واخر النهار كده. يعني لو عملت مثلا الساعه 9 الصبح، اعمل الموضوع ده الساعه 5 المغرب لمده 4 ايام، ان شاء الله هتلاقي الحمامه ظبطت معاك بنسبه كبيره. يعني هتلاقي الحمامه ايه؟ ظبطت معاك. ماشي. طيب لو المرض اتاخر عندك جامد وحسيت ان بعد الاربع ايام ما عملش نتيجه، يبقى المرض اتمكن من العين الحمامه عندك، واصبح ان انت دلوقتي عايز تشوف حل نهائي. يبقى هتجيب ايه بقى تاني؟ هتجيب المرهم ده. المرهم ده اسمه ايه؟ توبرا دراكس اهو. المرهم ده اسمه ايه؟
توبراديكس اهو. المرهم ده اسمه توبراديكس. هتجيب المرهم ده برضو وهتحط منه في عين الحمام اهو. المرهم ده هتمسك تفتح من هنا وتاخد حته صغيره كده على ايه، وتيجي عامل بقى عين الحمامه اليمين وعين الحمامه الشمال. ده هتجيبه امتى يا جماعه؟ ده هتجيبه لو القطره دي ما عملتش نتيجه، يعني لو القطره دي ما جابتش نتيجه معاك بعد 4 ايام هتحط المرهم. لو المرض متمكن من الحمام. في بقى عايز تجيب من الاخر من النهائي، ممكن تحط من القطره دي وبعديها ب10 دقايق ربع ساعه تحط من المرهم. لو انت حسيت ان عين الحمام مقفله خالص، يعني لو عين الحمامه مقفله معاك خالص، هتمسك تحط من القطره ديت مرتين في اليوم، مره الصبح ومره اخر النهار، وهتحط من المرهم ده مرتين، مره الصبح ومره اخر النهار، بين ده وبين ده حوالي 10 دقايق لمده حوالي 4 ايام. ان شاء الله هيجيب معاك نتيجه من النتيجه يعني في الحمام. دي ان شاء الله هيجيب معاك يعني علاج دمعه العين او التهاب العين او ورم العين بالنسبه للحمام. زي ما قلنا كده معلش على السريع، هتجيب الجيتا ستار ده قطره اهي، القطره اهي جوه اهي، قطره من الصيدليه البشري اسمها ايه؟ اسمها جيتا ستار اهي. وهتحط نقطه في عين الحمامه اليمين ونقطه في عين الحمامه الشمال ونقطه في بق الحمام. لازم الحمامه تشرب من البتاع دي. هما 3 نقط، نقطه في بق الحمامه يمين، نقطه في عين الحمامه يمين، نقطه في عين الحمامه شمال، نقطه في بق الحمامه لمده 4 ايام. لو حسيت ان المرض متمكن معاك والعين الحمامه قافله خالص، يبقى هتجيب المرهم ده اهو، المرهم اللي احنا قلنا ايه، توبراديكس ده من الصيدليه البشري برضو. عايز تشغلهم الاثنين مع بعض شغلهم مفيش مشكله، ان شاء الله يجيب نتيجه معاك في الحمامه. ده يعني كان فيديو النهارده. و لو ان شاء الله الفتره اللي جايه هحاول ان انا اعمل لكم فيديوهات كويسه، ولكن والله انا كنت متوقف عن الفيديوهات معلش عشان رمضان، يعني نظام الشغل وكده الواحد ما كانش بيبقى فاضي يعمل فيديوهات. ولكن الايام اللي جايه ان شاء الله هحاول اعمل فيديوهات. كان نفسي ابقى حالق، بس للاسف الحلاقين كان يوم العيد عندهم زحمه مقتله. رحت اسال عند الحلاق، لقيت نفسي هبقى الرقم 139 او 140. فيعني الحمد لله كان نفسي اكتب لكم كده الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، وعقبال كل مشتاق، وربنا يكتبها لكم جميعا. انا حلقت بس للاسف ان انا ما حلقتش. تحيه لاخواتي اللي ما حلقوش في العيد وعملوا مقاطعه للحلاقين عشان الزحمه المقتله اللي عندهم. اخوكم طاهر غاوي حمام، والسلام عليكم ورحمه الله.